عن جد كتير لابقتلك، ما هيك؟ تسلمي لي، ما شاء الله. انتي بالاول قلتي بسطة على الطريق، بس والله طلعت مثل يلي بالمحلات. انتي بتعرفي شو قالوا لي يلي بالسوق؟ قال كل الاكابر عم يشتروا من هنيك. ريتك تقبريني لك بنتي، طالعة حلوة كتير. تفتلي شوي، حلوة حلوة بتجنني. عجبتك؟ ايه. يلا خاطرك امي. يلا امي، يلا خاطرك. يلا حبيبتي، طالعة على قدك، حلوة كتير ما شاء الله عليكي. يا الله دخيلك على هالشغلة. صباح الخير فريحة، شو ما لحقتي الباص؟ ايه والله هيك صار. رايحة على الجامعة؟ إذا بدك أنا بوصلك حتى ما تتأخري على جامعتك. شكرا، ما بدي أعذبك معي. عذاب شو؟ خلص اطلعي اطلعي. بس هيك بعذبك. شو هالحكي، معقول هالشي؟ بدك شغلك الراديو؟ لا، بس فيك تشغله إذا أنت بدك. لا، ما في داعي لكان. شلون دروسك؟ عم حاول قد ما بيطلع بإيدي. الدراسة شغلة رائعة. أنا كمان والله درست، بس ما قدرت كمل. قبل ما أروح على الجيش كنت بالتعليم المفتوح، بعدين قلت بخلص من العسكرية بالأول، ولهيك ما كملت دراسة. طبعا الروحة على الجامعة غير شكل. يمكن أنت مبسوطة ما؟ ايه طبعا مبسوطة. فيني انزل على اليمين لقدام شوي؟ معقول هالحكي؟ أنا بوصلك على الجامعة. لا ما في داعي، لا، لأنه صعب عليك إذا علقت بالعجقة. بتشكرك كثير، أنا عذبتك معي، شكرا. لا شكرا عشو.